يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. مرحبا بكم مع رياض الجنة وموجبات الجنة. أسأل الله ذي المنة أن نلتقي جميعا ومن نحب على أنهار الجنة لننغمس فيها، وعلى أرائكها نتقابل، وعلى منابر النور هناك نلتقي يا رب العالمين. من موجبات الجنة كلمة من قالها موقنا من قلبه في صباح فمات قبل أن يمسي دخل الجنة، ومن قالها في المساء موقنا وتأمل موقنا من قلبه فمات قبل الصباح دخل الجنة. والله لو أن هذه الكلمة طولها ساعة ونتفرغ لها في كل يوم ساعات لنناجي بها رب العالمين، لكان من الواجب على العبد أن يحفظها. ما هذا الدعاء وما هذا الذكر؟ إنه سيد الاستغفار. حديث شداد بن أوس: من قال اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. تدخل الجنة إن قلت ذلك في الصباح موقنا من قلبك، مستشعرا أنك تنادي ربك، مستشعر أنك تطلب منه جل وعلا أن يغفر لك. ولذلك سمي هذا الذكر سيد الاستغفار. هو أعظم الأذكار في الذكر، خاصة في الاستغفار. وبعض عباد الله لربما لا يقولها، وبعض عباد الله لا يحفظ هذا الذكر، مع أن الجائزة أنك تجب لك الجنة. إذن من موجبات الجنة أن تكون مستغفرا على كل حال، خاصة في هذا الذكر أن تضعه في صباحك وفي مسائك. كيف يقر أو تقر عين إنسان بالنوم وهو لم يقل هذا الذكر، مع أنه ليس بينه وبين الجنة إلا أن يموت في الصباح أو المساء إذا قال هذا؟ وهذا الاستغفار يتضمن الإقرار بالعبودية، ويتضمن الإقرار بالذنب، ويتضمن التوحيد لرب العالمين. لذلك هذا الذكر وهذا الاستغفار الذي علمنا إياه محمد عليه الصلاة والسلام، إمام المستغفرين وإمام المنيبين وإمام التائبين بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام، علمنا إياه لأننا نذنب، نعوذ بالله من شر ما صنعنا، ثم نعترف أننا ما أذنبنا إلا لأن الله سترنا ولأنه ألبسنا العافية. ومع أن هذا الذنب لو أن الله أخذنا به لما ذقنا رائحة للجنة وما سعدنا في هذه الحياة، لكنه الكريم الذي يعلم من عباده أنهم من الضعف بمكان يذنبون. إنكم تذنبون بالليل والنهار، يقوله الله جل وعلا: وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. إنها بشارة لكل مؤمن يقول إني أذنب. نقول إن الذنب قدرك، لكن أتبع قدر الذنب قدر التوبة والاستغفار. رددوا سيد الاستغفار حتى تكونوا في اطمئنان
أنكم ترحلون بعد قولكم ذلك إلى جنات النعيم وإلى موجب آخر بإذن الله في موقع آخر، فإلى هناك. الحمد لله، مرحبا بكم من جديد مع موجبات الجنة. والله إن دخول الجنة وإن كان محفوفا بالمكاره إلا أن الله يسره. تأمل في عمل يسبب المغفرة 40 مرة، وأن تكون من أهل الجنة يوم القيامة فتكسى في الجنة من حلل السندس والاستبرق. إنه تغسيل الموتى وتكفينهم موجب من موجبات الجنة. من غسل مسلما، يقوله صلى الله عليه وسلم في حديث أبي رافع: من غسل مؤمنا أو مسلما فكتم عليه أي ما نشر من خبره ولا من أسراره، وجدت في جسده كذا أو كذا، إنما كتم عليه بعد أن غسله، ما جائزته؟ قال عليه الصلاة والسلام: غفر له 40 مرة. الله أكبر، هي مغفرة واحدة توصله إلى الجنة، فكيف ب40 مرة؟ قال: ومن كفنه ألبسه الله السندس والاستبرق يوم القيامة، أي من لباس أهل الجنة، فلن يلبس السندس والاستبرق وهو سيدخل النار. أرأيت أن هذا العمل بعض عباد الله إلى الآن ما تقرب إلى الله به، فلا غسل الموتى وبعضهم لا يعرف، وما كفن وبعضهم لا يعرف، وبعضهم ما اشترى الكفن. بعض عباد الله يشتري أكفان ويتقرب بها إلى الله بأن يضعها في المغاسل الخيرية لتكفين وتغسيل الموتى. البعض منهم وإن لم يكن يعرف يغسل إلا أنه اشترى من الحنوط وأدوات النظافة لإخوانه فغسلوا بماله. ما أسعد هؤلاء. إن الجائزة مغفرة، إن الجائزة ستر. وفي رواية: من غسل مسلما فستره ستره الله، وإذا ستر الله غفر جل وعلا، وإذا غفر أدخل الجنة. إذن جميل أن نلتحق بدورات فقه تغسيل الموتى، وجميل أيضا أن نعرف كيف نسترهم ونحن نواريهم إلى قبورهم. ما أجمل هذا وربي، لأن هذا موجب للجنة وموجب من موجبات الجنة. واسمح لي أن أقول إنه موجب يسير. وأعرف من عباد الله وبعض المؤمنات من هم في غنى، ومع ذلك أتوا إلى بعض مغاسل الموتى يجدولون أنفسهم: أنا لي أن أغسل كل أسبوع، وهذا يقول أريد في كل يومين اليوم الثالث أن أغسل الموتى، ويتنافسون. لا تلوموهم، إنها الجنة. يا باغي الجنة ويا خاطب حور الجنة، يا من يريد ثيابا لا كثيابه، إنما يريدها من السندس، يريد جمالا في حلله من الاستبرق، يريد مغفرة لا مرة ولا مرتين، بل يريد 40 مرة. يريد أن يدخل الجنة لستره للمسلمين بالأكفان ولغسله لهم وهم يذهبون إلى الرحمن، فبغسلهم يغفر له، وبتكفينهم يلبس الحلل. يا رب اغفر لموتى المسلمين ولا تحرمنا الجنة يا أرحم الراحمين. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم
يقضي على الآثام والأدران.